هو الشويبيني عاوتاني غادي للخدمة في الصباح. كيقول الشباب قراو على راسكم، ما ديروش بحالي، قراو على راسكم، دير شي ديبلوم تحت منك. المهم راه كيقول لك الصنعة لا ما غراتكش تفيدك. ها هو الشيباني باقي كيضرب تمارة، ها هو شتيه، ها هو باقي كيضرب تمارة وكيمشي مع الشباب ديال اليوم حتى هو يخدم. كاين اللي كتعرف مسكين باقي كيخدم وراه على هادشي هذا. كيقول لكم الشيباني قراو على راسكم، مشى الوالدين علموا وليداتكم القراية، ما تبقاوش تديهم معاكم السلعة، تديهم معاكم الخدمة، تحملوا مسؤولية الخدمة. يقرا على راسو، ما تبقاش تشد تحمل الوالدين كتشدو وليداتكم.